Oui، عمر عبد الجواد هو بابا الحقاني. ما تشوكاش سي حمزة، عمر هو بابا. مانيش choqué، plutôt surpris. عندي même des preuves، test ADN وكلش، الورق اللي ça prouve باللي عمر هو بابا. ما قلنا والو، راني مأمنك. ومن بعد؟ نسحقك توقف معايا. بابا خلالي بزاف الورث، دراهم كبار. كيفاش نوقف معاك؟ فهمني. نسحقك تنصحني، un vrai conseil professionnel et honnête. كاين غير انت اللي ندير فيه ثقة. Vraiment انت انسان عندك كلمة. ما نساش واش درت مع أسامة راجل يما. عطيتني كلمة، قلت لي باللي ما ندخلوش الحبس، وكنت قد كلامك. وانا صغير ما عنديش بزاف expérience. علاش تشوف فيا هكذا سي حمزة؟ شك باغي تقول ب conseil يعني؟ أنا حابك تشارك معايا dans un projet وتعلمني الخدمة، توري لي كيفاش نسير. انت انسان عندك expérience وتعرف الدنيا هذه مليح. شرب قهوتك سفيان. Oh, tu crois que c'est une bonne idée؟ Une bonne idée. عندك شك فيها هذه؟ ما على باليش، بصح راني خايفة. ما تنساش بلي السيد كان ancien contrôleur. حمزة نحن نديرو rideau ونتغطى موراه برك. كي نزيد نجيب بنتو تخدم معانا نولي en position de force. كيما دار هو مع باباك أسامة. شفيتي قاعد يهدد فيه ب les faux emails تاعك. هكذا غدوة كش ما يحل فمه ولا كش ما كاين، la balle في يدك. بصح هي مازال ما قالت لي والو. قالت لي نخمم نهضر مع بابا ونقول لك. انت لازم تقنعيها وهي تقنع باباها. شوف هي بالذات ما كاش اللي يقدر يقنعها à part انت. C'est-à-dire ما فهمتش. مين تحبك؟ هي اللي قالت لك؟ ماشي هي اللي قالت لي، mais المرأة تعرف المرأة. En plus كاين des situations منهم تعرف واش كاين. طفلك تشوفك تحمار تحشم ميتة عليك، تسمى كاين غير انت اللي تقنعها، وصدقني la balle والله غير راهي في يدك. واعرة انت، واعرة بزاف.